هالأيام بزمن السوشيال ميديا وبعد ما صار تواصلنا معظم الوقت عن طريق الرسائل التشات، فما بنلاقي حالنا غير عم نبعت رسائل ونستقبل رسائل. أكيد صارت معنا كتير إنه بعتنا رسالة لحدا فهمها بطريقة غلط، أو وصلتنا رسالة فهمناها بمعنى مو بنفس الطريقة اللي الشخص الثاني قاصدها. أكيد ملاحظين إنه نسبة سوء التفاهم بالعلاقات صايرة أكتر، العلاقات صايرة شوي هشة أكتر، يمكن لأنه اللي ما بنكون حاسبين حسابه إنه الكلمات المكتوبة بتوصل بس 7% من الرسالة. شو هالحكي الغريب؟ طيب خلوني أثبت لكم هذا الحكي بحلقة اليوم. يومكم سعيد، يا رب تكونوا بخير، وخلونا نبلش. أول شي خليني أعطيكم مثال. عم بحكي مع حدا كتابة وبعت لي رسالة فيها 3 كلمات: شو هالفكرة الرائعة. بكم طريقة برأيكم بتنقال هي الجملة؟ فكروا فيها. أنا رح أعطيكم بس طريقتين. شو هالفكرة الرائعة. طبعا هي طريقة مسخرة وما عجبتني الفكرة. أو شو هالفكرة الرائعة. طبعا كتير سعيدة أنا بالفكرة، كتير الفكرة رائعة. أنا أعطيتكم بس طريقتين، وبتوقع إذا فكرتوا قصة بتنقال معكم بطرق تانية، وهلا رح اثبت لكم اكثر. خلينا ناخذ كلمه حقا، او خلينا ناخذها باللغه العاميه عن جد. فكروا معي بكم طريقه بتنقال هي الكلمه وكم معنى بتحمل. عدوا معي. صدمه، عن جد. فرح، عن جد. شك، عن جد. سؤال، عن جد. استياء، ماني كتير سعيده بالفكره، عن جد. أو تأكيد، عن جد. وبتوقع كمان إذا فكرتوا بيطلع معكم طرق تانية. ومثل هي الكلمة في كتير كلمات، ومثل الجملة اللي بالمثال الأول كمان في كتير جمل بتحمل أكتر من معنى. في عالم نفس اسمه ألبرت ميرابيان عمل دراسة استنتج فيها إنه في 3 مستويات للتواصل، أو مثل النسب اللي بتوصل فيهم الرسالة. 7% بس من أثر الرسالة أو من معنى الرسالة بيوصل بالكلمات المجردة، و38% بيوصل عن طريق نبرة الصوت، و55% بيوصل عن طريق تعبيرات الوجه أو لغة الجسد. هلأ هيك لأول وهلة نحس إنه الحكي مانو كتير منطقي، بس إذا فكرنا فيها وإذا رجعتوا للأمثلة اللي قبل بتعرفوا إنه فعلا الكلمة ككلمة ما بتوصل أكتر من 7%. طبعا هون في فكرة كتير مهم إني أقولها، هو وضح إنه هي النسب هي للاتصالات اللي فيها تعبير عن مشاعر أو مواقف معينة، مانا للإيميلات الرسمية والرسائل الرسمية، لأنه غالبا بالتواصل بالطرق الرسمية بيكون الكلام المكتوب تقريبا واضح، بيوصل المعنى كامل. فنحن هون عم نحكي عن الرسائل اللي بيكون فيها مشاعر أو مواقف معينة. طيب وأنا بشو بيفيدني هالحكي؟ أول شيء، إذا بدنا نعبر لشخص عن شعور معين أو عن موقف معين، يفضل إنه نحاول يكون هالشي بشكل شخصي، بحيث إنه نستعمل الكلمات ونبرة الصوت وتعابير الوجه أو لغة الجسد مشان توصل رسالتنا اللي بدنا نقولها بشكل كامل، خاصة لما بيكون الموضوع كتير حساس وكتير مهم. إذا كان لابد من إنه نكتب برسالة، فنحط ببالنا إنه نختار الألفاظ أو الكلمات اللي بدنا نكتبها كتير منيح، بحيث إنه ما يكون إلى أكتر من معنى، ما تتفسر بأكتر من طريقة، خاصة كمان إذا الموضوع كتير حساس وكتير مهم. والنقطة الأخيرة إنه إذا وصلتني رسالة استفزتني، فحاول اقراها أكتر من مرة، وإذا كان هالشخص عن جد بيهمني حاول اسأله إذا المعنى اللي فهمته من الرسالة هو عن جد مزبوط قبل ما أخذ أي ردة فعل. خلينا نحط ببالنا إنه عن جد الكلمات هي بس 7% من تأثير الرسالة بس. وبالأخير تذكروا، طالما لهلأ ما في مجال إنه يعيش كل واحد على كوكب لحاله، فإنه نطور مهارات التواصل عنا شيء كتير ضروري. وآخر شيء، لا تنسوا تعملوا اشتراك بالقناة إذا لسه لهلأ ما اشتركتوا، وفعلوا زر الجرس ليوصلكم إشعار كل ما نزلت حلقة جديدة، وإن شاء الله تضلوا بخير دائما. باي باي.